صباح الفل عليكم حبايب قلبي، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. يوم جميل سعيد عليكم. يلا بينا بقى النهارده كده هعمل لكم وصفه جديده، وصفه روعه من غير بقى لا دقيق ولا عجن ولا بصي ولا وجع القلب ده كله خالص. تنفع بقى لاولادك هم رايحين المدارس، للفطار، للعشاء، جالك ضيف فجاه، للسناكس بتاعك طول النهار كده لو جوعتي في نص النهار. بصي يعني تنفع لكل حاجه. انا عن نفسي ممكن اتغدى بيها مع كوبايه نسكافيه ومية مية كده. يلا بقى معلش استني انا مش مظبطه الكاميرا. تعالي بقى كده اظبط لك الكاميرا على المقادير. بسم الله الرحمن الرحيم. ثانيه واحده اهو كده. يلا بينا احلى وصفه. هتعملي ايه النهارده يا نهى؟ النهارده هعمل لكم كرواسو بقى من غير بقى عجن ولا وجع قلب، ولا تطلع لا حلوه لا تطلع هشه لا ما تطلعش مش عارفه ايه. لا بصي الكلام ده كله لا مش هيبقى موجود معانا في الوصفه دي. طيب يلا بينا كده. المكونات بتاعتنا ايه؟ زي ما انت شايفه كده، ورقه جلاش، لفه جلاش بقى تكوني جايباها من حد موثوق فيه. وهنا بقى كوبايه لبن كبيره. كوبايه اللبن الكبيره دي هنعمل بيها ايه؟ كوبايه اللبن الكبيره دي اللي هنظبط بيها ورقات بقى الجلاش عشان يطلع احلى كرواسون. طيب هنحط ايه بقى في كوبايه اللبن دي؟ يلا بينا كده معايا اهو. دي سمنه بلدي طبعا عشان تبقى طعمها حلو كده. وحاجه بسيطه يعني على طرف المعلقه من البيكنج باودر او الكيك شيف اهو زي ما انت شايفه كده. بسم الله الرحمن الرحيم. حاجه بسيطه. وايه تاني هتحطي يا نهى؟ وحبه ملح كده صغيرين اهو، وحبه فلفل اسمر برضو صغيرين خالص يعني اهو. دي كده الخلطه بتاعه توريقه الجلاش عشان يطلع معاكي احلى ايه، احلى كرواسون ممكن تاكليه. حلو بقى حادق ساده زي ما انت عايزه. يلا كده نقلبها دي بقى كده مع بعض الخلطه الجميله دي. يبقى دي لبن، ملح، فلفل، سمنه، بيكنج باودر او كيك شيف. بس كده دي نخليها بقى كده هنا على جنب. بسم الله الرحمن الرحيم. وتعالوا بقى نفتح ده كده مع نفسنا كده مع بعضنا. صدقيني الوصفه دي هتعجبك جدا، هتعتمديها بقى في اي كرواسون هتعمليه. لا يعني جامده بجد، انا جربتها جامده وجميله وتستحق التجربه. انتوا عارفين انا بحب اعمل لكم الحاجات اللي هي يعني مش الحاجات التقليديه، فصدقيني دي هتعجبك قوي. هنعمل ايه بقى؟ زي ما انت شايفه كده معايا. المفرش السيليكون ده يا جماعه حلو جدا، يا ريت كلنا يبقى عندنا. بينفعك جدا بقى في الخبز في العجن كمان. بصي عليه بقى الارقام اللي انت شايفاها دي كده عشان لو هتقيسي حاجه، والدوائريات دي عشان لو بتعملي بقى فطائر، بتعملي اي حاجه عايزه تقصي عليها الايه الدايره بتاعتها يعني اهو. نشيل كده بقى الورقه دي زي ما انت شايفه هنا. هبدا اعمل ايه؟ هبدا ان انا اخده بقى كده على جنب شويه عشان عايزه ادهنه بالخلطه دي واحطه بقى هنا كده. نوسع، مش مهم بقى الورد دلوقتي، شفتوه خلاص يا جماعه. اهم حاجه تكونوا شفتوه. نحط بقى، تدهني الطبقات دي اهم حاجه في الوصفه بتاعتنا، ان الطبقات تدهن كويس جدا. وانس انك دهنتي الطبقات كويس جدا خلاص يبقى ان شاء الله الوصفه ناجحه معاكي اهو بالشكل ده كده. ما فيهاش اي حاجه يا جماعه، اهم حاجه دهن الطبقات بطريقه يعني توسطي كده وانت بتدهنيها عشان تطلع ناجحه معاكي وعشان تطلع مورقه. اظن دي حاجه ما فيهاش اي ايه، اي صعوبه. وتدهني طبقه طبقه اهو. حط عليها الطبقه التانية كله كده وكله على بعضه اهو بالشكل اللي انت شايفاه ده كده. والخليط ده ان شاء الله هيكفيكي، ما كفاكيش اعملي منه تاني، بس هو ان شاء الله هيكفي. لان طبعا احنا عارفين هي لفه الجلاش في كل مكان بتبقى نص كيلو، فده المعيار يعني بتاعها. شايفين انا بدهن ازاي عشان كله يبقى مورق معايا، ما يبقاش فيه اي حاجه لازقه في بعضها. هعمل معاكي ورقه تانية كده
وبعد كده اكمله انا بقى كده مع نفس التوريقه دي، عشان ايه ما اطولش الفيديو عليكي. ما سيبش حاجه يا جماعه زي ما انت شايفه كده. برضو لو عندك حته قشطه كده حطيها في الخليط ده، تبقى حلوه جدا. قولي بسم الله بس كده. هكمل بقى كده التوريقه بتاعته وهرجع لك تاني. بصي يا حبيبتي، انا عملت كل اهو، حبيت بس اوريكي معايا اخر طبقه اهو. برضو حطيتها، وكل اللفه كده معموله على بعضها، وقعدت ادهن بالطبقات زي ما انت شايفه اهو كده. تدهنيها من ايه، من فوق لتحت كلها، يعني ما تخليش، وكمان الاطراف ما تخليش حاجه فيها مش ناقصه ايه، مش ناقصه يعني اللي هو الماده الدهنيه اللي بتدهنها دي اهو. تمام كده، خلاص نجيبها دي بقى كده على جنب. هنعمل ايه دلوقتي هنجيب بقى اي حاجه نقص بيها، مثلا عندي دي، عندك غطا حله، عندك اي حاجه ممكن تقص بيها. تمام، يعني كده مثلا، او لو هشوف حاجه اكبر. اهو بصي مثلا هقص بدي كده، هحطها كده اهو، وهقص بقى حواليها عشان انا ايه عايزاها تكون مدوره. وهقولك في اخر الفيديو اللي طبعا قصيناه ده مش هنرميه. تمام اهو كده. بسم الله الرحمن الرحيم. عشان انا عايزاها الوصفه بتاعتي دي عايزاها تكون ايه مدوره اهو. شلت ده كده بالشكل ده، وهشيل ده برضو. استني عايزه اظبط لك الكاميرا اهو. هشيل ده برضو كده معاكي. بسم الله الرحمن الرحيم اهو. بصها مدوره خالص. ظبطيها خالص على مهلك. شيلها بقى كده. بسم الله. ايوه اهو بالشكل اللي انت شايفاه ده. بقت مدوره اهي كده زي ما انت شايفه. هبدا ان انا اقطعها ايه، هبدا ان انا اقطعها مثلثات. انا عايزاها مثلثات اهو. بالراحه كده على حسب الحجم اللي انت عايزاه. انا عايزاه وسط، مش صغير قوي ومش كبير قوي. انت عايزاه كبير بقى قطعيه كبير، عايزاه وسط قطعيه وسط، بس هو الحجم اللي انا بعمله ده احسن حاجه يعني اهو. بصي استني اظبط لك الكاميرا. بصي انا قطعتها عفوا، قطعتها مثلثات بالشكل اللي انت شايفاه ده كده. هبدا اخد بقى مثلث مثلث من المتقطعين دول اهو. عايزه بقى اوريكي هعمل ايه. شايفه كده معايا؟ مش شايفه، استني كده. شايفه كده؟ اظن شايفه. هاخد مثلث مثلث كده ماشي، وهبدا ان انا اديله قسمه صغيره من هنا اهو. تمام، انا عايزه بس افهمك واوريكي الفكره. خدت مثلث واديته قسمه صغيره من هنا كده، وهبدا انا الفه بالشكل اللي انت شايفاه. بصي اهو. بصي اهو. طبعا شكله دلوقتي مش واضح قوي، بس هو هيوضح لك اما يستوي.
خلاص، واحطه كده في حاجه. هوريكي برضو واحده تانية. ثانيه واحده اهو. هقسمه من هنا كده قسمه بسيطه اهو، حاجه بسيطه بس كده اعرف الف ايه منها. وهبدا ان انا بالراحه، هو هيزهقك شويه مش مشكله اهو. هبدا ان انا الفه كده زي الكرواسون بالظبط اهو اهو. بصي ازاي. هكمل بقى الكميه دي وهرجع لك تاني عشان نكمل الوصفه مع بعض. بصي كده انا خلصت بقى الكميه اللي معايا اهي بالشكل ده كده. بصي بصي بقى الجمال ده، طلعت جميله جدا اهي بالشكل اللي انت شايفاه. احطها بقى كده على جنب ثواني وهوريكي اللي هو القطعه اللي اتبقت منها هعمل بيها ايه. هحطها على بعضها كده بالشكل ده تمام، وهبدا ان انا الفها رول اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. الفها رول كده تمام. واجيب بقى اي طاجن. انا جبت الطاجن اللي كنت بدهن فيه اللي حاطه فيه عشان برضو استفاد بالخليط ده. وابدا ان انا كده افتحها زي السنبونيه كده واحطها، وهتستوي معايا وهتبقى روعه. هتشوفيها بقى، خليكي كده معايا. هاتي دي بقى كده على جنب. ايه الخطوه اللي انا هعملها دلوقتي وانت هتستغربيها، بس هي دي سر نجاح الايه الكرواسون بتاعي. ان انا هجيب زي ما انت شايفه كده 7 لاي يعني اللي هي المياه الغازيه، بلاش نقول اسماء، بس تكون فاتحه اللي هي لونها فاتح. وهبدا ان انا افتحها تمام، واحط بقى على الكرواسون بتاعي ده حبه كده وايه، واسيبه 5 دقايق يشربوا، وبعد كده نكمل الخطوات اهو. بصي بالشكل اللي انت شايفاه ده، واسيبه بقى يشربوا شويه، وبعد كده اوريكي هعمل ايه. هجيب بقى طبق كده وهنزل فيه باللبن، الخلطه بقى اللي هعملها الوش بتاع النسكافيه اهو تمام. وهحط بيضايه عشان ايه، عشان نحمره بقى معانا اهو كده. وهبدا بقى ان انا اضربهم مع بعض كويس. ودي هتكون الخلطه بتاعت الوش بتاع الايه بتاع النسكافيه. سوري النسكافيه، اصل انا ساعات بحط على الوش نسكافيه بتاع الكرواسون اهو. نجيب بقى كرواسون معانا. جبت بقى الصاج بتاعي اللي هدخله الفرن، وهبدا ان انا بقى انقل فيه الكرواسون بتاعي. احط اول حاجه دي كده في الجنب عشان تاخد المساحه بتاعتها. والكرواسون بقى اللي هو عليه 7 هبدا ان انا انقله كده. طب انا عملته ساده ليه؟ عملته ساده عشان انتي براحتك بقى، عايزه تاكليه مع جبنه، عايزه ترشي عليه جبنه، عايزه شوكليت، يعني ده شيء يرجع لك فاهماني. وممكن تحشيه برده ما فيهاش اي مشاكل، بس انا حبيت اعمله ساده. اولا انا بحبه ساده جدا، ثانيا عشان يعني انت ليكي مطلق الاختيار بقى، ده شيء يرجع لك. بصي انا عايزه اوريها لك هي شربت السيفن ازاي. طب هتقولي لي حطيتي 7 ليه؟ حطيت 7 عشان السيفن ده بيديها هشاشه، وطبعا الطعم مش بيبان خالص، بس بيديها هشاشه وبتبقى مورقه توريقه بجد يعني. بسم الله ما شاء الله، هتعجبك جدا. جربيها بس بالطريقه دي وبيقولي لي بقى في التعليقات. مش مكلفه، عملنا الكرواسون ان شاء الله هيعجبك. عايزه تحشي اي حاجه زي ما انا قلت لك احشيه، ما فيهاش اي ايه، ما فيهاش اي مشاكل خالص. هجيب بقى كده ايه الخلطه اللي انا عملتها اهي كده، وابداي ان انت تدهنيها بيها عشان الوش يحمر. عايزه تدهنيها نسكافيه، عايزه تدهنيها اي حاجه براحتك يعني اللي عندك. ممكن قشطه، ممكن زبده
لو الفيديو عجبك بقى ما تنسيش تحطي اللايك، لان اللايك ده زي ما انت عارفه بيدعمنا وبيرفع الفيديو، والشير والكومنتس والحاجات الجميله التشجيعيه دي، وتكتبي لي بتشاهديني من اي بلد، ده بيساعدني جدا. اهو ادي عليها تاني كده عشان ايه تحمر كويس. وما ننساش ايه اللي في الطاجن دي، عشان طبعا احنا ايه مش هنرمي حاجه، كل حاجه ان شاء الله ليها استخدام وليها ايه وليها نفع عندنا. اهو كده نشيل بقى ده كده خلاص. عايزه بقى تحطي حبه البركه، مش عايزه تحطي، يعني انا عندي حبه البركه هحط حبه صغيرين كده على الوش اهو، مش هحط على كله عشان اللي مش عايز يبقى ايه في كده وفي كده اهو. عندك جبنه ممكن ترشي جبنه. هدخلها الفرن بقى وهرجع لك تاني. حبايب قلبي هو طلع معايا اهو، بصوا الجمال ده بقى، مش عايزه اقول لك طالع حكايه. كل اللي هعمله دلوقتي ان انا هغطيه بس كده معاكم واسيبه يهدى 4 دقايق. بصوا بقى حبايب قلبي، عملنا براد الشاي المتين بقى بتاع المصريين الجمال ده اللي لا غنى عنه. بصوا بقى دي بقى القطعه اللي هي ايه، اللي هي كانت بواقي التقطيع. عايزه اقول لك طالع حكايه. بصي انا عايزه اوريكي كده، بصي اقرب لك الكاميرا، بصي فظيع بجد بجد بجد، يستحق التجربه. مفيش خالص، عملنا احلى كرواسون. نكمل بقى كده، حطه مع بعض كده، لازم تجربيه بالطريقه دي. بصي بقى الجمال، حطي بقى جنبها كده قطع الجبنه اللي انت عايزه تاكلي بيها. انا بحب اكله قوي ساده، او اكله مثلا مع الجبنه القريش، مع الجبنه الملح خفيف، ايا كان بقى. طبعا انتوا عارفين بقى الاولاد كلهم هيحبوا ايه، والكبار برضو والله مفيش مشكله. الشوكليت، مين ما بيحب الشوكليت فينا بقى. بصي بقى نحط مع بعض كده الشوكليت على الكبيره الجميله دي. ايه رايك؟ ايه رايك بقى في الجمال ده؟ عايزه اقولك جربيه بالطريقه دي، بجد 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 هيعجبك جدا. حاجه كده فاخر من الاخر. بصي روعه روعه. تعالي كده افتح لك واحده عشان اوريكي من جوه هو عامل ازاي. اولا بصي عايزه اسمعك بصي الخربشه بتاعته والجمال بتاعه، استني. بصي من جوه بقى، بصي الجمال، تحفه تحفه تحفه. نصب بقى كوبايه الشاي مع بعض كده. احلى كرواسون على قلبك وبالف هنا وشفا. لو عجبك الفيديو ما تنسيش الشير واللايك والكومنتس والحاجات الجميله التشجيعيه. دمتم بخير، دمتم في رعايه الله، بحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.